فخور جدا بالتنظيم الكبير اللي حضرته يعني العاب المهرجان بمصر. حقيقة شيء جميل جدا ونفتخر بالجزائر في مثل هذه الاوقات. حقيقة امكانيات كبيرة جدا وطاقات واعدة نستطيع حقيقة ان ننظم ليس فقط مثل هذه الفعالية وانما فعاليات عالمية في الجزائر وفي العام 2000. كثرة البلبلة كثيرة في الصفحات ما تخلي تشويش كبير جدا علي شخصيا وعلى العامة، ولكن الحمد لله ربي وفقنا باش نكون الصوت الرسمي العربي لهذه التظاهرة، وان شاء الله نشرفوا بلادنا في محافل اخرى. سلام.